أهلا بكم أصدقائنا بحلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن تنزيل الدورة الشهرية المتأخرة، ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. جاء موعد الدورة الشهرية ولكن الدورة لم تأتي بعد، فهل تساعد الحلبة في تسريع إنزالها؟ والإجابة هي نعم، يمكن للحلبة أن تساعد على تنزيل الدورة الشهرية، كما تستخدم الحلبة للتقليل من آلام الحيض أيضا. ويمكنك تناول الحلبة بالطريقة التالية: أولا، انقعي 3 ملاعق من الحلبة في كوب من الماء لمدة ليلة كاملة. ثانيا، في الصباح اغلي الحلبة لمدة 5 دقائق. ثالثا، صفي الخليط واشربي منقوع الحلبة قبل موعد الدورة. ولكن إذا تكرر عدم انتظام الدورة لديك أو تأخرت الدورة كثيرا، عليك مراجعة طبيب لمعرفة سبب ذلك. وإليك بعض الأسباب عن تأخر الدورة الشهرية: أولا، الحمل والرضاعة. ثانيا، الإصابة بتكيس المبايض. ثالثا، اضطرابات في الغدة الدرقية. رابعا، الإفراط في ممارسة الرياضة. وأنصحك بالمحافظة على نظامك الغذائي في فترة ما قبل الحيض، وممارسة التمارين الرياضية الخفيفة مثل رياضة المشي. كما يمكنك شرب القرفة أيضا قبل موعد الدورة أو في اليوم المتوقع نزولها. هل زيت الزيتون ينزل الدورة الشهرية إذا تأخرت لمدة أسبوع؟ وهل أقوم بشربها على الريق أم مع الطعام؟ أم يوجد طريقة أخرى لاستخدامه؟ وأنا عمري 16 عام. والإجابة هي بالفعل زيت الزيتون يساعد في تنزيل الدورة الشهرية والتخفيف من آلامها، وكذلك استخدامه آمن، ولكن يفضل إضافته إلى النظام الغذائي وعدم شربها بمفرده على الريق، وذلك لأنه قد يؤدي لحدوث الحموضة والإصابة بالإسهال، بالإضافة إلى أنه قد يتسبب بانتفاخ البطن. وبالنسبة لطريقة استخدامه لتنزيل الدورة: أولا، دفئيه على النار. ثانيا، أضيف الزنجبيل المطحون إليه. ثالثا، دلكي منطقة البطن به. وقد يكون سبب تأخر دورتك هو عدم انتظام الهرمونات الذي يحدث خلال هذه الفترة من العمر، لذلك يجب عليك زيارة الطبيب لعمل بعض التحاليل وتحديد أسباب تأخرها، خاصة إذا تكرر تأخرها. وإليك بعض النصائح التي تساعد على انتظام الدورة لديك. أولا، تجنبي المشروبات المحتوية على الكافيين مثل القهوة والشاي. ثانيا، تجنبي السكريات والأطعمة الغنية بالدهون المشبعة. ثالثا، احرصي على تناول الخضروات والفواكه بمعدل 5 حصص يوميا. وأخيرا، مارسي التمارين الرياضية بانتظام. فرحي يكون في نفس يوم موعد الدورة الشهرية وأنا أريد تقديمها، وقد سمعت أن الزنجبيل يفي بالغرض، لذلك أريد التأكد: هل الزنجبيل يحفز نزول الدورة قبل موعدها؟ والإجابة هي يشاع في الطب البديل استخدام الزنجبيل لتحفيز نزول الدورة الشهرية، لكن لا يوجد دراسات تؤكد ذلك، حيث أن الزنجبيل قد يسبب تقلصات في الرحم مما يؤدي إلى نزول الدورة. ويمكنك تناول الزنجبيل كشاي، لأن تناول الزنجبيل ني غير مستحب. وفيما يلي طريقة تحضير شاي الزنجبيل: أولا، قشري وقطعي الزنجبيل. ثانيا، اغلي الزنجبيل في وعاء من الماء لمدة 7 دقائق. ثالثا، صفي الشاي وأضيف العسل أو السكر حسب الرغبة. وبالإضافة للزنجبيل، إليك بعض الأطعمة التي قد تساعد في تحفيز نزول الدورة. أولا، تناول مصادر غنية بفيتامين سي، وتشمل مصادر الفيتامين جميع الفواكه الحمضية والتوت والبروكلي والسبانخ، حيث يساعد فيتامين سي على نزول الدورة الشهرية. ثانيا، البقدونس، فهو قد يحفز نزول الدورة، وذلك لأنه مصدر غني بفيتامين سي ويساهم في انقباض الرحم. وأخيرا، الكركم، وذلك لأن الكركم له تأثير على الهرمونات، لذلك قد يساهم في تحفيز نزول الدورة. أنا امرأة متزوجة ولدي 3 أطفال، ودورتي منتظمة، لكنها تأخرت هذا الشهر عن موعدها بسبب التعب والإرهاق. وأجريت فحص الحمل وظهرت النتيجة سلبية، لكن الأعراض السابقة للدورة تزعجني وأريد أن أسرع نزولها. فشربت منذ الصباح 4 أكواب من القرفة، لكن من دون فائدة. فهل تساعد القرفة فعلا أم أتناول أدوية أو مشروبات أخرى؟ والإجابة هي بالنسبة لسؤالك حول تسريع نزول الدورة بالقرفة، فلا يوجد أي دليل يشير إلى أنها فعالة في ذلك، وتقتصر الأدلة على بيان تأثيرها في تخفيف آلام وأعراض الدورة الشهرية فقط. ومع ذلك لا تزال تستخدم بكثرة من قبل النساء، وكثير منهم بالفعل تنزل لديهم الدورة بشكل أسرع. وربما يتطلب الأمر شرب القرفة بشكل يومي لبضعة أيام، أو ربما يستجيب جسمك لها بطريقة مختلفة. وشرب شاي القرفة أكثر أمانا من أخذ المكملات أو تناولها كبودرة. ومع ذلك أفضل ألا تشربي أكثر من 2 كوب يوميا ولفترة قصيرة، مع الانتباه إلى أنها قد تؤثر في بعض الأمراض مثل مرض السكري. وهناك مجموعة من الأعشاب التي يعتقد بأنها تساعد على نزول
نزول الدورة الشهرية وانتشر استخدامها بين النساء، ولكن لا يوجد إلى الآن أدلة علمية كافية تثبت ذلك. ومن هذه الأعشاب أولا شاي البقدونس، حيث تعتقد بعض النساء أن شاي البقدونس يساعد على نزول الدورة بشكل أسرع، لأنه يسرع من جريان الدورة الدموية في الجسم ويخفف من آلام وتقلصات الدورة لاحتوائه على الكالسيوم. ثانيا شاي الزنجبيل، فالزنجبيل يحتوي على مواد فعالة تقلل الالتهاب، وقد يساعد شربه بطريقة منتظمة على تنظيم الدورة وتخفيف آلامها. ثالثا شاي المريمية. رابعا شاي الشمر. أفكر في استخدام الرشاد، وذلك لأن دورتي الشهرية لم تنزل وموعدها كان منذ 6 أيام وأشعر بالألم الشديد، فكيف أستخدم الرشاد لتنزيل الدورة الشهرية؟ وكم يوم أشربه؟ والإجابة هي يمكنك شرب حبوب الرشاد لتساعدك على تنزيل الدورة الشهرية والتخفيف من آلامها، بالإضافة إلى زيادة تدفق الطمس، فمبدأ عملها شبيه بهرمون الأستروجين الذي يساعد على تنظيم الدورة. ولمعرفة طريقة استخدامه اتبع الخطوات التالية. أولا ضعي وعاء به كوب من الماء على النار. ثانيا أضيفي ملعقة كبيرة من حب الرشاد لهذا الوعاء. ثالثا انتظري حتى يغلي الخليط وبعد ذلك صفيه جيدا. رابعا يمكنك استخدام العسل لتحلية هذا الخليط، ويفضل شرب كوب واحد يوميا. خامسا اشربي هذا الخليط كل يوم إلى حين نزول الدورة الشهرية، ويجب عليك الحفاظ على نظام غذائي صحي وممارسة التمارين الرياضية الخفيفة لتساعدك على تنظيم دورتك الشهرية. ولكن في حال عدم نزول الدورة خلال أيام الحد الطبيعي أي تأخرها عن 35 يوما، يجب عليك إجراء بعض الفحوصات المخبرية واستشارة الطبيب. عمري 21 سنة وتتأخر لدي الدورة كل شهر، وأتناول حبوب لتنزيلها، ولكن أشعر الآن بألم شديد كأن معدتي تتمزق، وأريد أن أعرف ما هي التمارين التي تسرع من تنزيل الدورة خلال ساعة. والإجابة هي لا يوجد ما يثبت أن هناك تمارين تساعد على تنزيل دورتك الشهرية خلال ساعة، إنما تعد هذه التمارين وسيلة فعالة تساعد في إرخاء عضلاتك وتعزيز نزول الدورة. وفيما يلي أبرز هذه التمارين. أولا تمرين المشي، وهو يعد من التمارين السهلة والبسيطة التي يمكنك ممارستها، كما أنه يعزز من تدفق الدورة الدموية في الجسم وبالتالي يسرع نزول الدورة. ثانيا تمرين اليوجا، وهو يساعد في الاسترخاء والتقليل من التوتر والتعب، وبذلك تعد من التمارين التي تسرع نزول الدورة. والألم الشديد في المعدة قد يعود إلى تناولك هذا الدواء، حيث يعتبر ألم البطن وتشنجاتها من الأعراض التي يسببها تناول هذا الدواء، لذا أنصحك بزيارة الطبيب لتحديد سبب ألم معدتك، خاصة أنه شديد ولا يحتمل على حد قولك. هل صحيح أن خلطات الأعشاب قوية لتنزيل الدورة؟ أريد أن أجرب خلطة القرفة وحبة البركة والزنجبيل، فهل ستساعد؟ وهل يوجد خلطات أقوى منها؟ وكيف أستخدمها؟ ومتى؟ والإجابة هي بالفعل قد تساعد بعض الخلطات العشبية على تحفيز نزول الدورة الشهرية وتنظيمها، ويمكنك تجربة خليط القرفة والزنجبيل وزيت حبة البركة، حيث تستخدمه العديد من النساء لتحفيز نزول الدورة. وقد يساهم مكونات هذه الخلطة في تحفيز انقباضات الرحم مما يحفز نزول الدورة، كما أن لها دورا في تخفيف الأعراض المرافقة للدورة من تقلصات مؤلمة ونزيف مفرط. ويمكنك تحضير خلطة القرفة والزنجبيل وحبة البركة باتباع الخطوات التالية. أولا اغلي ما يقارب 1 لتر من الماء. ثانيا أضيفي بعض عيدان القرفة مع ملعقتين كبيرتين من الزنجبيل الطازج المبشور. ثالثا دع الخليط يغلي لمدة 20 دقيقة. رابعا اسكب الخليط في كوب وأضيفي ملعقة صغيرة من زيت حبة البركة. خامسا من الممكن أن تحلي الخليط بالسكر أو العسل حسب الرغبة، وتجدر الإشارة إلى ضرورة تجنب الإفراط في تناول أي خلطة عشبية، والاكتفاء بشرب كوب إلى كوبين يوميا من هذا الخليط لتجنب حدوث أي آثار جانبية. أما بالنسبة لخلطات أخرى يمكنك استخدامها كمحفزات لنزول الدورة، فإليك أولا شاي البقدونس، حيث يمكن لشاي البقدونس أن يحفز التقلصات الرحمية لما فيه من مركبات فعالة، ويحضر من خلال إضافة كمية من أوراق البقدونس إلى كوب من الماء المغلي وتركه منقوعا لبعض الوقت، ويشرب 2 إلى 3 مرات يوميا. ثانيا عصير البابايا، حيث تعد فاكهة البابايا أحد أبرز العلاجات الطبيعية لتحفيز نزول الدورة الشهرية، وذلك بسبب محتواها من فيتامين ج. أما بالنسبة لطريقة الاستخدام فيمكنك تناول الفاكهة نيئة أو على شكل عصير. ثالثا منقوع الحلبة، وتعد الحلبة أحد أبرز المكونات المستخدمة تقليديا لتحفيز الانقباضات الرحمية وتسريع نزول الدورة الشهرية، ويتم شربها بغلي ملعقة كبيرة من هذه البذور في كوب من الماء أو بنقعها مع الماء وشربها في اليوم التالي. رابعا بذور السمسم، حيث يمكن تناول بذور السمسم لتحفيز الدورة الشهرية، وينصح بتناولها قبل 15 يوم من التاريخ الفعلي للدورة الشهرية بمقدار ملعقة صغيرة 2 مرات يوميا، أو إضافتها مع الماء والعسل 3 مرات يوميا.